بتعرفوا يا صبايا، sorry ما كنت منتبهه انك موجود. المهم بتعرفوا يا صبايا ويا صبايا انه انا طلبوني Arab Idol، بس انا ما حبيت روح لانه انا صوتي كنز رح يكتشفوه بعد فترة. تفضل. احا سمعينا. تحبوا تسمعوا؟ إيه. لعيونك عم قاتل وانت عيونك تقتلني. shut up يعني اسكتي. اسمعوا انا هلا انا صح صوتي حلو، بس امي ناشره غسيل على الحبال الصوتية، بس رح احاول يعني. يا تفضل. لعيونك عم قاتل وانت عيونك تقتل. هلا انت صوتك حلو. اسمعوا صوت الفنان. سمعينا على اساس انت احسن يعني. لعيونك عم قاتل وانت عيونك تقتلني. صيحي غاز مازوت لشوف. تلبق لك لان احلى من الاغاني. لا بغاروا من الحنجرة الذهبية.